السلام عليكم الاخوان، انا جبت لكم واحد الطريقة زوينه. دابا الزيتون تبارك الله موجود، راه قريب يوجد ان شاء الله، الخير موجود هذا العام. ها انت هاد الطريقة باش غادي تبقى تشرمل داك الزيتون ان شاء الله. الا لقيتي شري واحد شي شوية وتريكلو. هاد الطريقة ديال الحجرة ولا التيمم ما خداماش، كتعذب وكتجيبها حتى في صباعك. انا نوريك الطريقة السهلة احسن من ديك الماكينة اللي وريتك قبيلات. هذه طريقه اخرى بسيطة وغتنفعك بزاف ان شاء الله. ها انت كتجيب بزاكره وجوج خشبات، خشبه صغيرة خشبه كبيرة على حساب انت وشحال بغيتي تهرس دقه وحده. الا بغيتي كبيرة تقدر ديرها قد هذيك النيت. كتجيب واحد العمود كتريكلو هكاك باش تشدو فيه les vis، كتراسي ثلاثة المسامر ديالك بلا ماشي من الضروري تقب الشنيور، جيب غير طورنوفيس راه تقبها غير ب tournevis، tournevis plat. ها انت كدير فيها ثلاثة les vis وكتحطهم على ديك الخشبة اللي صغيرة اللي فيها البازاكرا. ها انت تزيرهم بشي طورنوفيس وها الماكينة ديالك واجدة. هاد الفكرة الصراحة غتنفعك بزاف وساهله، ما فيها لا تماره لا والو. بلاصة الماكينة عاوتاني بلاصة هادي غادي دير غير قاغيط الحرش، تحكها غير بيديك، ماشي من الضروري ليمون. كاين دابا اللي غيقولك لا وا ليمون، خصنا ليمون، خصني هادي، خصني visseuse. حتى حاجة ما خصك، غير جوج خشبات ومسامر صافي وها ناضي. وكاغيط الحرش غتجيبو من droguerie يعطيك 2 دراهم، يعطيك نص مترو. وها انت شوف الخدمة ديالها كي دايرة. فكرة صراحة ناضيه باش يدخل لها الملحة، يدخل لها الماء، يدخل لها كلشي، وكيجي الزيتون مشرمل ناضي جاهز. الخوت الى عجبكم الفيديو ما تنساوش متابعه وشي j'aime وشي commentaire. تهلاو لي فراسكم، الله يعاون.